سرقة حساباتك على السوشيال ميديا، اختراق البريد الإلكتروني بتاعك، كل دي أمور بقت شائعة بشكل غير طبيعي لدرجة إنها تعتبر حاليا هي جريمة العصر. خليك معايا علشان تعرف إيه اللي أنت لازم تعمله. للأسف النهاردة أصبح من الشائع جدا إن أنت تسمع كل يوم الصبح إن فلان اتسرق حسابه اللي على السوشيال ميديا، أو تم اختراق البريد الإلكتروني لفلان، أو حتى مواقع كبيرة جدا ومشهورة وعندها إمكانيات كبيرة جدا لحماية البيانات الخاصة بالعملاء بتوعها، ولكن يتم سرقة المعلومات دي ويتم استغلالها بشكل او باخر، وابتزاز اصحاب الحسابات او الاكاونت بشكل غير مشروع. بل ان اكتر من كده، من الناس اللي اتسرق منهم حساباتهم بيكونوا ناس متخصصين اصلا في التقنية، وبتلاقيهم انه حساباتهم اللي على السوشيال ميديا سواء يوتيوب، فيسبوك، انستجرام، او وات ايفر ايا كانت الحسابات الموجودة ليهم على السوشيال ميديا، تم القرصنة عليها والاستيلاء عليها، وبيكونوا ضحية للناس دي. وبسبب ان الموضوع ده منتشر بشكل كبير وبيجيلي استفسارات عنه بشكل مستمر، حبيت احط النهاردة المعلومات اللي هشاركها معاكم انها تكون زي دليل لينا للتعامل مع الامور ديت، للتعامل مع المواضيع دي. في حلول طبعا تقنية وفي حلول أخرى قانونية. النهاردة إن شاء الله هنشوف إيه الحلول القانونية اللي لازم أنت تاخدها بشكل فوري مع الموضوع ده. أما بالنسبة للحلول التقنية، لو أنت مهتم بيها، أنا كمان بعرض الحلول التقنية إن شاء الله في واحدة من الحلقات اللي ممكن إن أنت تتابعها على قناتي على يوتيوب. بالنسبة للحلول القانونية، الحلول القانونية إذا أنت ما عندكش أي خبرة من الناحية التقنية، فأنا أنصحك إن أنت تاخد الإجراءات اللي هقولك عليها دلوقتي بشكل فوري، بمجرد ما يوصل لعلمك الموضوع ده، أو بمجرد إنه شخص يبعت لك رسالة بيبتزك من خلالها إن هو ينشر معلومات عنك تخص أمورك الشخصية وبينتهك بيها خصوصيتك. أول خطوة، وأعتقد إن هي ديت شيء منطقي جدا، ان انت في امر زي ده يا ريت ما تكسلش ان انت تاخد نصيحة محاميك قانونيا قبل ما تعمل اي شيء، لانه هو ادرى بيك. اللي انا بقدمه هنا هي مجرد نصائح عامة، ان هي تديك فكرة انت تعمل ايه وتتصرف في الامور ازاي، ولكن لا غنى عن المحامي اللي هيدرس قضيتك الخاصة بيك وهيديك النصيحة الأكيدة بخصوص موضوعك. وبالتالي فأنت عليك أول حاجة أن أنت تستشير محاميك بخصوص الموضوع وتقول له على كل اللي حصل معاك، وهو هيوجهك بأفضل طريقة. النقطة التانية، انت لازم تروح فورا وتقدم بلاغ بخصوص سرقة الاكونت بتاعك، وده لدى الجهات المختصة بالنوع ده من الجرائم. واصبح دلوقتي في معظم الدول في دوائر مخصصة في مراكز الشرطة لمكافحة جرائم الانترنت ايا كان مسماها في دولتك. دور عليها وهتعرف بالظبط ايه المكان اللي انت المفروض تروح له او الادارة اللي انت المفروض تتقدم لها بالبلاغ. وده هيفيدك في امرين. اول حاجة ان انت، وده المهم جدا، ان انت تحمي نفسك من اي تصرف الشخص ده هيمارسه عن طريق حساباتك المسروقة، سواء ان هو هيبعت ايميلات ممكن تدينك في جرائم، او ان هي توقعك في مشاكل، او حتى اضعف الايمان انها ممكن تهز صورتك قدام المجتمع اللي انت عايش فيه. اضافة الى ان انت لما تروح وتعمل بلاغ، فانت بتخلي الجهات الرسمية المسؤولة عن الموضوع ده تاخد إجراءاتها في أسرع وقت ممكن، وبالتالي تقدر إن هي تمسك الشخص ده في وقت قياسي وتمنعه من إن هو يقوم بأي عمل يضرك. النصيحة التالتة، ودي نصيحة شخصية مني ليك، إن أنت لما تروح تعمل البلاغ ده إياك إن أنت تعلن أو تنشر إن أنت قمت ورحت عملت بلاغ بخصوص الواقعة بتاعتك دي، علشان تدي فرصة للشرطة انها تقوم بالواجب بتاعها من جهة، ومن جهة تانية ان الشخص ده ما ياخدش احتياطاته هو كمان، ويتجنب مثلا الدخول على الحسابات خلال الفترة اللي انت اعلنت فيها عن موضوع البلاغ. وده طبعا في النهاية هيخلي الوصول للشخص اللي قام بسرقة الحسابات بتاعتك أسهل وأسرع بكتير. رابع نصيحة، ودي مهمة جدا، ما تخضعش للابتزاز اللي بيحصل لك من الشخص مهما كانت المعلومات اللي متقدمة لك حساسة. وأنا بكلمك من واقع تجارب
فعلا حقيقية وحصلت. فانت اياك انك انت تخضع لضغوط الشخص اللي اخد حساباتك. الناس دي اقل وصف نوصفها بيه انهم ناس جبانة، بمعنى ان هو مش هيقدر ابدا انه يقوم بنشر اي شيء عنك الا لما ياخد مبتغاه. وفي حال هددك باي شكل ايا كان، فانت اذا استجبت له او ما استجبتلوش وهو ناوي انه ينشر الحاجات ديت، فهو هينشرها حتى لو انت ما بلغتش واستسلمت للضغوط بتاعته. النقطة الخامسة والأخيرة، إن أنا مش جاي النهاردة أقولك إن بس الدور القانوني هو المهم. لأ، أنا زي ما بدأت الفيديو قلتلك إن في دور تقني وفي دور قانوني عشان تقدر إن أنت تواجه بيه موضوع سرقة الحسابات الشخصية. وعلشان كده خامس نصيحة، إن أنت إذا ملكش أبدا في أي نوع من أنواع التقنية، فأنت دلوقتي مطالب إن أنت تتوجه لناس متخصصين في الأمن المعلوماتي، او حتى ناس عندهم خبرة من اصدقائك، وتحاول معاهم ان انت تجيب حساباتك وتسترجعها مرة اخرى. طبعا الدور ده هيقوم بيه كمان الشرطة والناس اللي موجودين في قسم مكافحة جرائم الانترنت، لكن انا بقولك النصيحة ديت لان عارف ان كل شخص عايز باي شكل يطمن وعايز يعرف ايه اللي يقدر يعمله علشان يرجع حساباته او يحافظ على خصوصيته. طيب، ففي نقطة أخيرة بس هنتكلم عنها، مش نصيحة ولكن علشان الناس اللي بتسمعنا تبقى عارفة مدى قوة القوانين اللي موجودة حاليا. معظم القوانين في الدول العربية وفي العالم بقت بتجرم سرقة الحسابات والدخول على المواقع بدون تصاريح وسرقة المعلومات الشخصية واستغلالها بشكل غير قانوني، وأصبح عليها عقوبات شديدة جدا، وطبعا بتتفاوت من دولة إلى أخرى. فالقوانين أصبحت دلوقتي بتتعامل مع الجرائم الإلكترونية بمنتهى الحزم ومنتهى الشدة. فأرجوك لكل الناس اللي بتتابعني، أرجوكم إن أنتوا تتخذوا الإجراءات القانونية الصارمة مع الأشخاص اللي بيمارسوا الجرائم الخاصة بالاحتيال أو السرقة عن طريق الإنترنت. بكده نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. أتمنى من ربنا إن أنا أكون اتوفقت في إيصال المعلومة بشكل جيد. واذا انت لقيت ان الحلقة فعلا مفيدة، يا ريت ما تنساش ان انت تشاركها مع اصدقائك. اشوفكم الحلقة الجاية يوم الاربعاء القادم ان شاء الله. اترككم في امان الله. مع السلامة.